السلام عليكم خوتي، نكملوا مع la série تاع les exercices في fonctions les procédures. اليوم عندنا l'exo 3. هذا واش يقول؟ écrire un algorithme qui calcule l'exponentielle بهاد la formule en utilisant deux fonctions, une fonction pour calculer la factorielle et une autre pour calculer la puissance. نبداو بهذه تاع la puissance، نبداو نخدمو ال fonction اللي تحسب la puissance. نروحو كيما على بالنا كامل باللي la formule تاع la puissance هي x اس حاجه puis p. Exemple, 2 à puissance 4 هي 2 fois 2 fois 2 fois 2. انت كيف تحسبها في راسك؟ كي تحسب 2 fois 2 اللي هي égale 4، ومن بعد 4 fois 2 اللي هي égale 8، ومن بعد 8 fois 2 اللي هي égale 16، وحنا طلعنا ال résultat تاعنا هكا. شوفوا هنا كيما رانا نروماركيو، مادام راهي خدمه راهي تتعاود، 2 fois 2، من بعد 4 fois 2، من بعد 8 fois 2، يعني نفس l'opération راهي تعاود شحال من خطره. هنا direct تعرف بلي راهي عندك boucle، من بعد نعرفو ال type تاعها. هكا déjà عرفنا بلي كاينه boucle. نزيدو نرجعو la formule ونشوفو كاش ما نروماركي. كيما هنا كيما راكم تشوفو، هادي ال huit واش هي؟ هي ال résultat تاع هادي، وهادي ال quatre واش هي؟ هي ال résultat تاع هادي. يسمى هنايا كل ما نحسبو حاجه شغل كما قلنا كل ما نحسبو حاجه نخبيوها، المره الجايه نضربوها في اثنين. كيما هنا هادي ال résultat تاع هادي نزيدو نخبيوها، المره الجايه نزيدو نضربوها في اثنين. يسمى هذا ال côté هذا اللي من هاد ال huit وهاد ال quatre هما كشغل ال résultat اللي خبيناها هذيك. يسمى مادام عندنا résultat رانا نخبيوها، يسمى راه كاين variable اسمه exemple r. كل ما نحسبو كل étape نحسبو فيها هذه النتيجه نتاع الضرب هذه نحطوها في نخزنوها في ال r. المره الجايه واش نديرو؟ القيمه تاع r اللي نضربوها في اثنين، القيمه تاع r اللي نضربوها في اثنين. اسمها هذه واش هي؟ هذه تولي هي ال r، وهذه تولي ال r، تبقى لنا هذه. هذه واش هي؟ مادام هذه ال r وهذه ال r، درك تدبر راسك لازم هذه تزيد تكتبها بدلاله r، لازم ال côté هذا كاع يولي كامل بدلاله r. هذه واش تمثل ثاني؟ هي هذه واش deux، ماشي هي 1 fois deux égale deux. قول لي ترى est-ce que اثرت ولا ما اثرتش؟ هادي r وهادي ثاني ولات r، puisque هادي راهي ال résultat تاع هادي، ها زدنا رجعناها r. تبقى لنا هادي. هادي واش تمثل؟ هادي واش تمثل؟ هذا هو ال valeur initiale تاع ال r اللي هو égale. وديها هادي قاعده كل في الضرب toujours هاد القيمه نتاعك تجي تينيسياليزي هذاك ال r، toujours تينيسياليزيه بال un. Puisque علاه؟ Puisque ال un حيادي في الضرب ما ياثرش خلاص، كي تضرب اي حاجه في ال un تبقى نفسها بعد. اسمها ولا هذا ال r ثاني، ها رجعنا هذا ال côté كاع r r r r r هكا، مش ولات تشبه هادي complet تشبه. نيجيو نحسبو اونك بالك غالطين، قلنا كل ما نحسبو هادي نحطوها في ال r. ال r مع الاول شحال هي؟ un، نينيسياليزيوها بال un. R un fois deux هي deux، سما تولي ترجع هنايا deux. نروح اللي موراها، ال r شحال القيمه تاعو؟ 2 fois 2 هي 4، نزيدو نحطو هنايا 4. شحال هنايا تولي؟ هنايا ال r هي 4، 4 fois 2 8، نزيدو نحطوها 8 fois 2 هي 16، 16 وهي ال résultat تاعنا خلاص. Est-ce que غلطنا؟ ما اثرت والو، رجعناها r، r انيسياليزيناه بال un puisque الضرب حيادي وما اثرش كاع la formule تاعنا كي نحسبو تبقى صحيحه. OK، سما واش لقينا درك؟ لقينا بلي عندنا boucle وعندنا r هذا اللي هو انيسياليزيوه بال un وعندنا la formule هذه. OK، واش بقات؟ بقات ال type نتاع ال boucle ومنين نبدا ومنين نحبس. ال type نتاع la boucle، نجيو لهنا les itérations شحال كاينين؟ 1 2 3 4، ماشي هي نفسها هذه. OK، نحاولوا نبدلو، نزيدو هنايا 5، واش نزيد يصرا؟ نزيدو هنايا نديرو r r fois 2 هي égale 30. شحال من itération ولات عندنا؟ 1 2 3 4 5. هاك اسمها هادي، اسمها درك la boucle نتاعنا منين démarrer من ال zéro jusqu'à 5، هاك من ال zéro jusqu'à 5 هاكا. اسمها مادام ال type نتاع le nombre تاع les itérations معلوم، هي direct هي ال pour. كي يعود ال nombre تاع les itérations معلوم pour direct. هكا نروحو درك تسمى درك c'est bon، عرفنا la boucle، type نتاعها، وين تبدا وين تخلص، la formule اللي نحسبو فيها و les variables اللي نحتاجوها. نروحو درك بقانا نكتبو l'algorithme تاعنا وخلاص. Première fois عندنا، مادام قلنا عندنا fonction نسميوها puis les paramètres واش هو le nombre اللي راح نديرو له la puissance، ال x اللي هو les paramètres هما هادو بعد ال x و la puissance، ال x اللي هو entier virgule p اللي هو entier. ال type نتاع ال retour شنو هو؟ Entier à puissance entier راه يخرج لنا entier. بعد هنا les variables واش عندنا؟ عندنا ال r وعندنا ال i اللي هما واش؟ Des entiers. Début OK، قلنا عندنا ال r مع الاول نينيسياليزوه بال zéro هاك، ومن بعد عندنا ال pour démarrer من ال i égal à zéro jusqu'à وين؟ حتى اللي هو ال p تاعنا faire fin pour. نرجعو la formule تاعنا كيف قلنا، كل مرة ال r هي كل ما نحسبو opération نحطوها في ال r، كل ما نحسبو opération نرجستيروها في ال r، تسمى كل مرة ال r هي égale هاد l'opération هكا، تسمى ال r égale r fois deux fois، نسيت ما هضرناش هاد ال deux واش نتمثل، هادي ال deux هادي par rapport لهنايا، ال deux هادي هي ال x هي هادي، كون هنا نديرو trois هنايا راه تولي trois fois trois fois trois fois trois trois fois fois l'essentiel، وهنايا واش تولي trois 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 trois، والنتيجة راح تتبدل bien sûr. سما هاد ال côté اللي منه هو ال x، ال x تاعنا هذا سما r fois x. OK كي نخلصو la boucle تاعنا واش نديرو؟ ال résultat تاعنا وين تكون؟ ال r هو ال résultat تاعنا، كي يخلص خلاص نديرو retourner و ال résultat تاعنا retourner r، وخلصنا la fonction تاعنا. زدنا نروحو درك la fonction اللي تحسب لنا ال factorielle اللي هنايا. OK كاع نعرفو la formule نتاع ال factorielle هي هكا x factorielle factorielle بلي هكا. Exemple factorielle نتاع ال quatre هي 1 fois 2 fois 3 fois 4. نجيو كيما اللي درنا من قبل، كيف نحسبوها في راسنا، هي 1 fois 2 fois 2 égale 2، ومن بعد 2 fois 3 هي égale 6 هاك، 1 fois 2 2 fois 3 ومن بعد fois 4 ومن بعد 6 fois 4 égale 6 6 12 24 هاك. تسمى ضربناها هادي هاي هنا، بعد ال résultat نتاعها زدنا ضربناها في ال trois، ومن بعد ال résultat نتاع هادي كامل زدنا ضربناها في ال quatre هاك هاي هنا. OK هادي واش هي ال résultat تاع هادي، وهادي واش هي ال résultat تاع هادي هاك، وهذا واش درك نوصلوا ليه. كما قلنا مادام هادي هي ال résultat نتاع هادي وهادي ال résultat تاع هادي، تسمى حنايا ال résultat هادي لازم كل مرة نخبيوها، المرة الجاية نضربوها في كاش راكم درك نعرفوا شنو هو تاني. تسمى مادام نحتاجو déjà نخبيو ال résultat، تسمى déjà عندنا r، هذا هو راح يكون r، وهذا راح يكون r، وهذا واش راح يكون؟ هذا منين نجيبوه تاني اللي هو ال 1 fois 1 égale 1 هاك، وهذا تاني r، وهذا واش هو تاني ال r، puisque ال r راح مع الاول نيسياليزيوه بال، وهادي هاك كما قلنا قاعدة باللي في الضرب كي يعود الضرب متتالي، شغل الضرب حاجة في حاجة في حاجة في حاجة، وراح شغل كامل تحطهم في variable، ال variable هذاك toujours égal 1 كيما في la somme، la somme toujours s نينيسياليوه بال zéro، puisque علاه من بعد كي نديرو. نديرو la formule تاعنا S تساوي S plus كاش حاجه. علاش ال S بال zéro؟ Puisque ال S ما ياثرش في الجمع، وهنايا ال un ما ياثرش في الضرب، على بها toujours ال R نانيسياليزيوه بال un هكا. ها طلعت لنا la formule هي R fois de 1، R fois 2، R fois 3، R fois 4 هكا. نروحو نجيو كما قلنا مادام الخدمة تتعاود عارف بلي عندنا boucle هكا، déjà راهي عندنا boucle. OK، ال type نتاعها وشنو؟ عندنا 1، 2، 3، 4، كون نزيدو هنايا 5 باش تولي هنايا fois 5، زيد تولي هنايا R fois 5 تاني هكا. شحال يولي؟ 1، 2، 3، 4، 5 itérations، اللي هي toujours هادي اللي هي ال x. مادام عند les itérations معلوم يسمى راهي pour démarrer من ال zéro حتى كما قلنا لل 5 هادي اللي هي تمثل ال x، من ال zéro حتى ال x. OK، تسمى لقينا la boucle، طلعنا la formule تاعنا. رجع برك هاديك. OK، نجيو نكتبوها، نجيو نبداو نكتبو l'algorithme تاعنا ونشوفو. مادام نديرو fonction واحدة جديدة، fonction اسمها fac، اللي هي عندنا واش؟ اللي عندنا ال x entier، واش ترجع لنا entier les variables délai fin. حنا قلنا مادام عندنا résultat راهي خير تكون في ال R، وعندنا ال i تاع la boucle اللي هما les entiers. قلنا ال R نيسياليزيوه المرة الأولى بال zéro، بال un، ومن بعد عندنا pour من ال i égal zéro un x faire fin pour. OK، هنايا واش ندير؟ هنايا شوفوا la formule تاعنا هادي هي R fois 1، R fois 2، R fois 3، R fois 4، 1، 2، 3، 4. وشنو هو هذا؟ هذا مش هو نفسه هذا l'indice هذا x i يبدا 0، 1، 2، 3. اصبر مادام يبدا شو كون يبدا كون démarrer من ال zéro. شوف الغلطة هنايا، كون ديماريو هنايا ال i démarrer من ال zéro واش يصرى؟ هنايا راح تولي fois zéro، تولي هنايا zéro، تولي هنايا zéro fois هادي تخرج zéro zéro zéro، ماشي راحت لنا بال zéro. هي normalement démarrer من ال un jusqu'à واش؟ Jusqu'à 4. سما normalement démarrer من ال un واش ال zéro، démarrer من ال un x faire واش ال résultat راح تساوي ال résultat تاعنا fois i. ومن بعد كي نخلصو retourner ال R تاعنا هكا. هذا وقلنا هو ال i. تسمى عندنا l'indice يديماري من ال i jusqu'à ال x، من ال un اللي هو 1، 2، 3، 4. وهذا راه واش راح يكون 1 ومن بعد 2 ومن بعد 3 ومن بعد 4 اللي هو ال x هكا. OK، نكملو درك واش بقى كاين algorithme درك بقات لنا l'algorithme principal اللي نخدمو فيها la formule complète هادي، ونخدمو بهاد لي الزوج تسمى نوتيليزيوهم باش نخدمو la formule هادي. نروحو نكتبو l'algorithme principal نتاعنا. Algorithme en deux exemple. On a les variables le début و fin. هنايا راح يكونوا les fonctions تاعنا. هنايا la fonction تاع هنايا fonction exemple تاع la puissance. وتحتها la fonction تاع ال factorielle. Donc نجيبو ال fonction تاع la puissance، هاي هنايا contrôle X نحطوها هنا، هاي ونجيبو نتاع ال factorielle contrôle X ونحطوها هنا. ها puiss fac. نجيو عندنا درك هنايا في l'algorithme principal. شوفوا هنايا كيف راه مخدوم. هاد x ال un هذا خلينا منو دوك نعرفو كيف نديرو له. عندك ال x على un factoriel، x au carré على deux factoriel، x مكعب على trois factoriel. هكا هذا ال x واش مش هو نفسه x اس واحد، اسمه هنايا x اس واحد، x اس اثنين، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، ستة، سبعة، ثمانية، وهي رايحة. هنا هي واحد، اثنين، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة. هذا واش يفكركم؟ هذا مش هو indice نتاع boucle، boucle هو indice كل مرة يزيد. هاك اسمع عندنا boucle هنا pour i égal zéro. درك هنا واش نحطو؟ هنايا نحط لك n اللي هي تمثل الدقة تاعنا، ولا حطوها exemple 1000 ولا faire fin pour. OK نجيو لل formule تاع نكتبو، تكتبها كيما راها بعد، كيما راها. كل مرة واش نديرو؟ نحسبو هنايا كل مرة واش نحسبو؟ نحسبو ال factorielle، la puissance على ال factorielle نتاع واش؟ la puissance نتاع ال x على ال factorielle نتاع واحد، اثنين، ثلاثة، ربعة تاع l'indice تاع la boucle. La puissance نحسبو la puissance اللي هو ال S، la somme تساوي ال S plus واش la puissance اللي هو puiss تاع واش تاع ال x virgule i، قسمه واش ال fac نتاع واش تاع ال i. هكا هذا نحطو في OK. هاو كتبنا la formule تاعنا، بقات واش بقات ال x هذا ما عندناش، وما عندناش ال S. ال S اللي هو نيسياليه بال zéro puisque مجموع، لازم تينيسياليزيه بال zéro. وعندك ال x اللي نديرو له lire x. S plus zéro. بقات هادي، بقات هذا ال un منين نجيبوه؟ ال un هذا شوف معنا la puissance نتاع ال n شحال؟ La puissance تاع ال zéro هو un. حنا باش نيفيتيو la puissance نتاع ال zéro واش اسمه ال factorielle نتاع ال zéro، نديماريو direct من ال n. نبداو حنا la formule نتاعنا من direct، وهادي نيسياليزيو بها ال S اللي هي ال S نوليو ندير égal à n، وهنايا نديماريو من ال un. Puisque علاش؟ Puisque هذا عندنا القيمة معلومة، ما عندنا حتى مجهول هنايا، القيمة معلومة c'est bon. سما ال S يديماري منا وروح نحسبو غير ال côté هذا، وهذا déjà عندنا. سما نديماريو ال un عندنا، ونديماريو من ال un حتى منين تحب هنايا. S égal S normalement c'est bon. بقينا نécrire S وخلاص، écrire S و c'est bon. Bien sûr les variables عندنا ال S، عندنا ال i هادي وال x. ما des entiers وخلصنا. هاي l'algorithme تاعنا complet. La fonction الاولى اللي تحسب لنا la puissance هاي، واللي تحسب لنا ال factorielle هاي، وهنايا démarrer. Dans ال programme principal نتاعنا. شفت كيفاش ساهل. اسخايل باللي la puissance، اسخايل كلش هادو كامل درناهم غير هنا، حسبنا la puissance، حسبنا ال factorielle. اسخايل complexité، اسخايل برك ال complexité كيفاش تولي. شفت الفايدة تاع les fonctions، les procédures، انك ال problème الكبير تقسمو des petits problèmes، وكل مرة تركز على problème. يا اخي ركزنا خدمنا هذا، وزدنا ركزنا خدمنا هذا، وبعد جينا خدمنا هذا، كيناه ساهل. خلاص خلاص هاك. المهم normal هذا واش كاين. كاش question خلي في commentaire ولا عندك ال profil تاعي ولا l'essentiel، و bon courage.